السلام عليكم واهلا بكم في حلقة جديدة. اول مرة تشوفوني وحابين تشوفوا لي فيديوهات تانية فتنسوش اشتركوا وفعلوا رمز الجرس عشان يوصل لكم دايما جديد الفيديوهات. اطفال يعني لازم نخلي بالنا كويس جدا لما بنسمع كلمة طفل، وخصوصا ان الاطفال بتبقى مناعتهم ضعيفة، وخصوصا في فصل الشتاء بقى بتظهر امراض كتير زي العدوى نتيجة البرد ونتيجة نزلات الانفلونزا اللي بتحصل في فصل الشتاء. بيجي بقى دور هنا مين؟ بقى شراب اسمه الإميدرامين، من الأدوية اللي بتستخدم إن هي تخفف من السعال، الاحتقان اللي هو بقى ايه، وجع الزور أو وجع تبقي مش قادرة تبلعي ريقك. فمن الأدوية اللي بتقلل من أو بتزيل الاحتقان. إميدرامين شراب كمان سهل استخدامه بالنسبة للأطفال، مش زي الكبسولات وزي البرشام اللي بيكون على الطفل صعب ان هو يبلعه. الميدرامين كمان بيقلل وبيخفف من الألم وبيقلل من السعال. بيخلي لزوجة المخاط تطلع بشكل أسرع وأسهل. بيحتوي كمان على مواد بتسكن الألم وبتقلل من السعال، وخصوصا أثناء البرد أو الحساسية. الجرعة طفل بياخده حوالي عنده 10 سنين. الجرعة 5 ملي، ونتناول الدواء تماما كما وصفه الطبيب. الدواء ده مخصص للاستخدام الفموي فقط، والجرعة بيتم تحديدها من قبل الطبيب بناء على عمر الطفل. ولازم نتكلم مع الطبيب عن أي أدوية احنا بناخدها، خصوصا لو كان عندك حساسية من أحد المواد الفعالة في الدواء ده، فلازم نتوقف عن استخدامه. لو ظهر أي علامة من علامات التحسس زي ضيق التنفس، طفح جلدي، تورم الوجه أو الرقبة، انخفاض ضغط الدم أو الدوخة، فعلى طول لازم نتوقف عن تناول الدواء ونتحدث مع الطبيب. أم- بصي، حتى لو انتي بتدي الأطفال أعشاب، مكملات غذائية، فيتامينات، فلازم يكون الطبيب على دراية بيها. ليه؟ لأن الأدوية أو الفيتامينات ممكن تتعارض مع الدواء ده ويعملوا آثار جانبية احنا في غنى عنها، فخلي بالنا من الموضوع. واولا واخيرا طبعا الوقايه خير من العلاج. فصل الشتاء نهتم بقى ان احنا ايه، ندفي الطفل، نشربه حاجات سخنه في الجو مثلا منخفض الحراره جدا، او في مثلا عدوى في الفصل او في المدرسه، فبلاش نودي طفلنا في الاثناء دي او ان هو يتعرض لعدوى. شربوا حاجات دافيه بشكل متواصل. نهتم باكل الفواكه اللي بتحتوي على فيتامين سي، لان بتقوي جهاز المناعة، وبيكون ده ليه نتائج ايجابية جدا في التخلص من السعال والامراض الناتجة عن البرد. فاهتموا بالموضوع ده. لو انتي ليكي علاقة او ليكي تجربة مع الاميدرامين، اتمنى تكتبي لي رأيك فيه تحت في الكومنت. مستنية كل تعليقاتكم واشوفكم في حلقة جديدة.